تتعلم في يوتيوب، ممكن تتعلم في جوجل. كانوا بزاف ديال الناس سولوني على قضية ديال جوجل وكيفاش نقلبوا في جوجل، ويعني وشنو هما الاسرار باش انك تقلب في جوجل وتلقى المعلومة. انا غادي نقول لكم من بعض هاد الاسرار. كاينه واحد الحاجة تفكرتها البارح وكنت بغيت نقولها، mais كنت live مع الاخت ايمان so ما درتش live ما قلتهاش، mais جات الفرصة. سولتي انا غنجاوبك على هذا السؤال. دابا بزاف ديال الناس ملي كتبغيو تقلبوا على شي معلومة كتقلبوا عليها اما باللغة الفرنسية اما باللغة الانجليزية، وكتقلب عليها في جوجل. انا نعطيكم واحد l'astuce، هذه astuce اللي ما غاديش نقول سر، ولكن راه واحد العدد كبير ديال الناس ما تعرفوش ليها، عدد كبير ديال الناس ما تعرفوش ليها. شوف، فيما تقلب على شي معلومة، شي حاجة تتقلب عليها، وتنهضر هنا على ملي تتقلب على شي حاجة وكتلقى les ressources قلال بزاف، ما كتلقاش بزاف، ما كتلقاش. هنا ما عمرك تبقى منحاصر على اللغة الانجليزية ولا اللغة الفرنسية. بعض الاحيان كتقلب ب l'anglais، الفرنسية ملي كتقلب بها راه اصلا المحتوى قليل، ولكن كتقلب ب l'anglais كاع كتلقى المحتوى قليل بزاف. هنا اش خاصك دير؟ جربها على ضمانتي، سير قلب بالروسيه، قلب بالروسيه، وما تقلبش في جوجل، قلب في ياندكس، قلب في ياندكس. كاين ياندكس، تقلب بالروسيه في جوجل، وإلا ما قلب في ياندكس ال moteur de recherche ديال الرواسه غادي تلقى 100% غادي تلقى، حيت الرواسه هاربين بجد في جميع les domaines، كاع ال domaine اللي بغيتي اللي طاحت لك في بالك غتلقى الرواسه هاربين. الرواسه تيفنكشوا مزيان، تيحفروا مزيان. وننصحكم بالمنتديات الرواسه، شي معلومة لا الا وقع لك واحد اللبس في les articles اللي غادي تقرا. شوف Google Traduction راه ما خلات حتى شي، راه Google Traduction فيه كل تيسهل عليك، غتجيب ديك l'article تحطها في Google Traduction وغادي تقرا. لقيتي شي معلومة اللي وقع عندك ال confusion، ولات عندك confusion، انت وليتي تالف. ياندكس راه غادي بالجهد الخوت، ياندكس راه غادي بالجهد، راه غادي وتيهرب، راه غادي وتيهرب. شوفوا غير واحد الحلقة وريتكم فيها كيفاش تقلب على شي واحد بالتصويره ديالو. شوفوا في ال moteur de recherche ياندكس كي تيخدم، وشوفوا جوجل كي كتخدم. راه ياندكس راه غادا وتتهرب ديال الرواسه. فانت ملي كتقلب ملي توقع لك ال confusion اش كدير؟ قريتي واحد ال blog، شوف حيت الناس كلهم غير انا دابا مدون كنكتب الراي ديالي، كيجي مدون اخر يكتب الراي ديالو، كيجي واحد يعطيك معلومة، كيجي هذا. ملي كيوقع لك ملي كتختار انت في المعلومة اش كدير؟ كتمشي تقلب في المنتديات. فهذا هو القالب الخوت اللي خصكم ديروه في البال باش توصل لاي معلومة بغيتي. راه ما كاينش غير جوجل وما كاينش غير l'anglais، كاينين كذلك كاينين كذلك من الحوايج اللي كنقلب بهم وكنلقى فيهم المعلومة. كنقلب بالشينويه، كنقلب بالكوريه، كنقلب بالجابونيه، ما تنفهم والو في هذيك اللغة، تنخدم انا غير ب Google Traduction. ولكن تنقول لك vraiment ملي كنلقى ان عندي اشكال كبير باش نوصل لهذيك المعلومة، هذا الخوت اللي تنقول لكم راه سر كبير باش توصل لاي معلومة بغيتي، وغادي وان شاء الله غادي تخدم به في حياتك، وغادي تقول واحد النهار هذاك السي امين هذيك الهضرة اللي كاين والله حتى كاين بالرب، وعقل عليها.